غبرت الدراري، انا واحد الغبرة ما عمري غبرتها في حياتي على يوتيوب، حيت الدراري درت اكبر غلط في حياتي. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على شنو وقع لليوتيوبر ميت صاعي وشنو السبب اللي خلاه يغبر للمرة الثالثة عن اليوتيوب، واللي في هذه المرة حتى واحد ما عرف شنو وقع ليه. غير هو واحد النقطة اللي بغيت نركز عليها في هذا الفيديو، وهو انه ميت صاعي كيدوز من واحد الفترة اللي صعيبة. هادشي علاش ما خاص حتى شي واحد فينا انه يلومو على الغياب ديالو. بقاو معايا حتى الاخر حيتاش غنوضح لكم بالتفصيل شنو واقع ليه. ولكن قبل ما نبداو ما تنساش دير معاك واحد like واشتراك للقناة الا كنت كيعجبك بحال هذا المحتوى، واهم حاجة في هادشي كامل هو انك تفعل الجرس باش دائما تكون انت هو الاول. وخلينا نبداو. ميت صاعي هو يوتيوبر مغربي تزاد نهار 8 في شهر 6 2003، وبحكم انه كان من les fans ديال العزاوي كان كل مرة كيمشي باش انه يصور معاه الفيديوهات، وتما فين طاحت عليه فكرة باش انه يبدا يوتيوب، وغير مع شوية ديال الصبر والاستمرارية يقدر يوصل لهادشي اللي وصل ليه دابا. وفي هاد المدة كاملة يقدر يبني واحد القاعدة جماهيرية اللي كبيرة واللي ولات كل نهار كتستناه باش يحط فيديو جديد. ولكن مؤخرا ميت صاعي ولا كيغبر وكيرجع لليوتيوب، وباش نتعرفوا شنو وقع ليه خصنا ولا بد نشوفوا اخر مرة بان فيها في القناة ديالو. واش الدراري معكم ميت صاعي ومرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد كالعادة خوتي. so قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش معكم واحد like وتابوناو وفعلوا الجرس باش تنضموا عائلة عشران الصاعي احسن عشران في العالم. الفيديو ديال اليوم كنصوروا انا معصب ديال بصح، واول مرة غادي ناخذ شي قرار وغادي ندم عليه، وهذا الشيء كامل بسبب رايان. باش تعرفوا شنو هو السبب ما غاديش نقولوا لكم انا، غادي يقولوا لكم سعدوش الدراري. كيف ما كنعرفوا بانه ميت صاعي غبر تقريبا 3 ديال المرات على القناة بواحد الفاصل زمني ديال الشهر، وفين ما كان كيقطع كانوا كيخرجوا على شي اشاعات باللي هو كيكمي ولا تفربل وشي كيقول دخل للحبس. الدراري حاولوا انكم تمرقوا شوية، راه بحال هاد الانواع ديال الفيديوهات غير كيزيدوا يحطموا النفسية ديال الصاعي، مع العلم بانه عنده مشاكل نفسية بحال الاكتئاب. المهم الدراري غير باش تكونوا عارفين، انا كان في اكتئاب الدراري اول حاجة، وكنت الدراري في السبيطار وكنت كناخذ الدواء ديالي الدراري، وال plan شنو هو الدراري ما بقيت حامل شي حاجة سميتها ندير يوتيوب الدراري. ال moral الصحة خوات بيا بزاف ديال اللعيبات، حتى الشكل ديالي الدراري لاحظتوا باللي راه غلاطيت، راه ما كنتش هكا الدراري، راه كنت كنتحرك هنا شغل كناكل كنعس الدراري صافي. هادشي اللي كاين الدراري. راه هاد المرض اللي دوز ميت صاعي راه ما تيحس به غير اللي مجربو، وبسبب هاد المرض راه يقدروا يجيوك اضطرابات نفسية خطيرة وتقدر توصل حتى للانتحار. هادشي ماشي انا اللي تنقول، وانما العلماء والباحثين اللي تياكدوا هادشي. وكاينه واحد الفئة اللي قدرت تتغلب على هاد المرض وعارفه الاضرار ديالو. هادشي اللي خلى واحد السؤال يتطرح في التعليقات، واش ميت صاعي انتحر او ديسيروا الله يهديكم؟ راه ميت صاعي دابا راه غير كيجدد الطاقة ديالو باش يرجع بشخصية جديدة، وان شاء الله من هنا لقدام ما غادي يكون غير الخير. وهذا ما كان، وتتهلاو ونتلاقاو في حلقة جديدة.